السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی کلاس میں ہم آیت نمبر 41 سے شروع کریں گے تجوید کے ساتھ انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین شخص وہ ہیں جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياته ثمنا قليلا وإياي فاتقون، ولا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين، أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون، واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون، يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين، واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون، وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم، وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون۔ تو آج کے لیے اتنا ہی سبق، انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں پھر حاضر ہوں گے اور آپ لوگ ساتھ ساتھ اس کی ضرور پریکٹس کیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔